أهلا ومرحبا بك عزيزي المشاهد في حلقة جديدة من آخر إنذار. في حلقة النهاردة ربنا بيحط قدامك جزء كتابي صغير من سفر الجامعة أصحاح 11 ابتداء من آية 8 لآية 10. لأنه إن عاش الإنسان سنينا كثيرة فليفرح فيها كلها وليتذكر أيام الظلمة لأنها تكون كثيرة، كل ما يأتي باطل. افرح أيها الشاب في حداثتك، وليسر قلبك في أيام شبابك، واسلك في طرق قلبك وبمرأى عينيك، واعلم أنه على هذه الأمور كلها يأتي بك الله إلى الدينونة. فانزع الغم من قلبك وابعد الشر عن لحمك، لأن الحداثة والشباب باطلان. أهلا بك يا دكتور عادل، احنا بنرحب بيك في برنامج آخر إنذار. شكرا يا أخي باسم. وقد احنا بنستفيد من خبراتك ومن شرحك لكلمة الرب. ربنا يباركك يا حبيبي. هذا الجزء الكتابي يا دكتور عادل، يعني حلقة النهاردة بتدور حوالين هذا الجزء لما بيقول لأنه إن عاش الإنسان سنينا كثيرة فليفرح فيها كلها. أول حاجة بسأل حضرتك، بيقول إن عاش الإنسان سنينا كثيرة، يعني إيه بقى إن؟ يعني ممكن ما يعيشش سنينا كثيرة ولا إيه؟ تمام، يعني بيقول سواء السنين كترت أو قصرت، خلي الفرح بتاعك فرح في الرب، مش فرح في العالم. يعني لأنه فرح الرب هو قوتكم. أنا بعتقد سليمان هنا يقصد حاجتين، إنه في فرح مقدس وفي فرح العالم، اللي هو بيقول له اوعاك يا شاب من الفرح ده، اللي هو في عدد 9. لكن الحياة مع المسيح مش معناها أودع الفرح ده، بالعكس أختبر نوع راقي جدا من الفرح، اللي هو يقول إيه؟ افرحوا في الرب كل حين وأقول أيضا افرحوا. ده بولس الرسول. طيب، يعني إذن كلمة إن عاش الإنسان سنين كثيرة، يعني ده احتمال، لأنه ما قالش مثلا سوف يعيش الإنسان سنينا كثيرة. ما قالش كده. إن دي يعني بتفيد الشك، يعني ممكن يعيش سنين كثيرة أو ممكن يعيش سنينا قليلة. تمام. مش كده برضو؟ تمام. سليمان عاش كتير، بس عاش أيام تعيسة لأنه بعد عن ربنا. وتقريبا بيحكي اختباره، بيقول له اوعى تعمل زي سنيني طالت، بس طالت في الخطية ودفعت الثمن وكتبت سفر الجامعة ده. ما كتب سفر الجامعة في أيام تعاسته، لكن ما تعملش زي من فضلك. خلي حياتك كلها فرح في الرب. ده الفرح المقدس الحقيقي اللي يدي سعادة هنا وسعادة هناك كمان. وأحلى نصيحة دكتور عادل بتهيألي اللي بتيجي من مختبر، يعني واحد اختبر البعد عن ربنا واختبر فرح العالم، وكل ما رأته عيناه لم يمسكهما عن فعله، وبكده قال باطل الأباطيل الكل باطل ولا منفعة تحت الشمس. مظبوط. ده اختبار رائع. عارف الكتاب ده عظيم أو كتاب الله. شوف، حتى سليمان العظيم جه في اختباره المر في بعده عن ربنا اتسجل مش عشان يتفضح سليمان، لا، عشان اتعلم. وبعد ما كتب سفر الجامعة راح كتب لنا سفر النشيد الأنشاد أو أغنية الأغاني، اللي هو فيه بقى العشرة تاني ترجع مع ربنا وتبقى سمو حاجة. يعني على فكرة أعتقد سليمان اختبر النشيد قبل الجامعة، يعني بمعنى إيه؟ إنه عاش الحياة الحلوة مع ربنا الأول. أيوة. وكان عنده حكمة سماوية وربنا مباركه في كل حاجة، وبعدين اختبر الحزن. لما جاء الروح القدس يرتب الأسفار راح معاكسهم. ليه؟ كأنه بيقول لي يلي حزين، يلي تعبان، يلي بعيد عن ربنا، في فرح مستنيك لو رجعت لربنا. طيب، يعني إذا لما بيقول لأنه إن عاش الإنسان سنين كثيرة فليفرح فيها كلها، ولما فعلت افرح أيها الشاب في حداثتك، هنا نوع الفرح يعني مش فرح روحي، مش فرح مع ربنا. لا، لأنه ده بيأكد مش فرح مع ربنا. إيه؟ بيقول له واسلك في طرق قلبك. طبعا قلب الإنسان شرير. طبعا دي مش نصيحة إنه يفرح فرح العالم، يعني يقول له افرح بس إيه؟ اعلم. بيقول له يعني إيه؟ أنت هتستمر في الشغل دي؟ أنا بقول لك من بدايتها، بقول لك من بدايتها
واسأل مجرب ولا تسأل طبيب. أيوة. أنا مجربها قبلك يا ابني، وعملت البدع، عملت كل حاجة ما تتعملش، بس عايز أقول لك خد الخلاصة بتاعتي كراجل مختبر، بقول لك هتجيب لك الغم والتعاسة، وإن كنت بعيد عن ربنا هتعيش برضو بعيد عن ربنا، وهتفضل في أبدية تعيسة بعد كده، فالحق نفسك. طيب في الكتاب ناس غير سليمان فرحوا بالخطية وكانت النتيجة تعيسة كتير. قول لي مثال. يعني أتذكر دلوقتي اللي هو واحد كان ملك اسمه بيلشسر الملك، اللي هو كان بعد من نسل نبوخذ نصر. أيوة. بيلشسر في سفر دانيال أصحاح 5 يقول لك بيلشسر الملك عمل وليمة عظيمة لعظماء الألف، وراجل شرير وبعيد عن ربنا راح جاب الآنية بتاعت بيت الرب وشرب فيها الخمر، زي ما تقول استهتار حتى بالإله الحي. أيوة. وبعدين وهو قاعد بقى يسكر وفي وسط العظماء بتوعه، فجأة كأن الرب بيقول له مش أنت بتفرح ومبسوط؟ قال له ما حدش ليه عندي حاجة، أنا ملك. على فكرة كان ملك ملوك يعني. كل العالم تحت أمره. لكن نسي إن في الملك الأعظم السماوي، وهو فرحان قوي قوي كده وبيشرب كده الكاس وبيقولوا له في صحتك، بس لا بس لو الكاس بتقع من ايده وتهز، ابتدى رجليه تخبط ويصرخ زي الست اللي بتولد كالمخاض للحبلى. ايه مالك يا جلالة الملك؟ قال لهم اهو ايه، لقى ايد بس، ده طرف ايد كمان، مش بطرف ايد بتكتب صوابع، بتكتب ايه، منى تقيل وفرسين. طب انت فاهم حاجه؟ قال لا. طب وخايف ليه؟ قال انا حاسس ان دي يد الهيه، في رعب. ولما جابوا دانيال العظيم عشان يفسر له، قال له مش انت فرحت في حداثتك وسرق قلبك بمرأة عينيك واستهزأت، يقول له كده، واستهزأت بالإله الحي، بل وأنت يا بيلشسر ابن نبوخذ نصر لم تضع قلبك، اهي افرح، مع أنك عرفت كل هذا، بل تعظمت على رب السماء، فأحضروا قدامك أنية بيته، أنت وعظمائك شربت بها وسراريك شربتم بها الخمر وسبحت الآلهة الوثنية. طب خد بقى، وأما الله الذي بيده نسمتك وله كل طرقك فلم تمجد، حينئذ أرسل. طب فسرها لي بقى دانيال. قال له دي سهلة خالص، منى أحصى الله ملكوتك وأنهاه، تقيل وزنت بالموازين فوجدت ناقصا، فرسين قال له أخذت منك المملكة وأعطيت لمادي وفارس. امتى يا دانيال؟ قال له الليلة دي هتموت الليلة دي. يعني جه بقى وقت الدينونة، أعمل إيه؟ أنا هعينك ثالث في المملكة. قال له مملكتك ملهاش قيمة. حتى دانيال قال له أنا مش عايز منك حاجة. يا دانيال دي فرصة. قال له فرصة إيه؟ مملكته خلصت. لتكن عطاياك لنفسك وهب هباتك لغيري. طب ليه يا دانيال؟ قال لي هو ما عندوش مملكة، ده ملك. قال لي انتهت حياته. طب ذكرتني بالملك هيرودس أيام يوحنا المعمدان اللي كان عايش مع هيرودية امرأة أخيه. أيوة. وكان يوحنا يقول له لا يحل لك أن تأخذ امرأة أخيك زوجة. أيوة. بنت هيرودية رقصت في يوم عيد ميلاد هيرودس. أيوة. يقول لك فصرت الملك جدا أو فرحان. وبعدين اطلبي ولو إلى نصف المملكة. طب أنا عايزة رأس يوحنا المعمدان على طبق. يقول لك فاختم الملك جدا، يعني كان مسرور واتقلبت غم. هو ده فرح العالم. يعني وعلى فكرة من ساعتها تأكيدا لكلامك، من ساعتها الراجل ده ما شافش يوم عدل. عارف كانوا يحكوا له على المسيح يقول لهم هو ده يوحنا المعمدان، مش ده انت موته؟ قال ده قام من بين الأموات. عارف زي ما تقول الرعب وراه. على فكرة أنا أعرف كمان، قريت مرة عن رئيس اتقتل في يوم مجده، في اليوم اللي فيه بيحتفل بانتصاره في وسط رجالته، اليوم ده اغتالوه فيه. يا سلام. ليه؟ لأنه كان بعيد عن ربنا. فالنهاردة الهلاك لو جه بغتة، الفرح القلب يفيد بإيه؟ فرح العالم، فرح الخطية يعني فرح العالم عمره ما يشبع. إيه يجرى لو دست عليه؟ لكن بس كلام الرب بينفع. توب لإلهك وارجع ليه، ده كلام الرب الكل. فرح الفاجر إلى اللحظة، فرح الفاجر إلى لحظة، وهتاف الأشرار عن قريب. مرة قعدت أدور عليها في الأصل، عن قريب يعني مسافة صغيرة قوي. وفرح الفجر لحظة ايه ده بقى؟
ده عايش شبابه بيعيش حياته اخي. قال لي لما يجي اقيس عاش 30 40 50 حتى لو طالت ايامه بالنسبه لملايين ملايين السنين في الابديه، يبقى دي لحظه. طب والملك هيرودس الثاني اللي في اعمال 12 ده غير هيرودس بتاع يوحنا المعمدان اللي كان بيضطهد الكنيسه وقتل يعقوب بالسيف ورامي بطرس في السجن، ولما لبس الحله الملوكيه والناس هتفوا هذا صوت اله لا صوت انسان، مش برضه يعني نشوه وفرح وعظمه؟ اعتقد دي ينطبق عليه حته اسلك في طرق قلبك وبمرأى عينيك. لكن ضربوا ملاك الرب. ضرب. قالوا جماعه المفسرين انه لبس الحله الملكيه كان مطعمها بفضه وحتت فضه وحتت لآلئ، فلما طلع لهم وهي الشمس طالعه بتشرق، فابتدت الشمس تنعكس فبدت تعمل ايه؟ انعكاسات. عارف؟ فهم طبعا هم اللي قعدوا يقولوا هذا صوت اله، هم طبعا كذابين، نفاق. فقالوا هذا صوت اله لا صوت انسان. هم صدق نفسه. انت غبي، انت اله. عارف الغرور دخل فيه جامد لدرجه قال انه اله. قال له طب انت اله؟ طب انا هوريك انت لا شيء. يعني ضربوا ملاك الرب في الحال، ويقول لك اكلوا الدود ومات. مش مات واكلوا الدود. تصور انت الاله بتاعهم وهو الدود بيمشي في جسمه زي اللي مات ونتن، وما اعتقد ريحته طلعت ولسه ما ماتش. يعني المفروض التسلسل الطبيعي ان الواحد يموت فيأكله الدود، لكن ده ضربه الدود فمات. هكذا كل من يسلك وراء اله اخر. الرب النهارده بيوري ما هي آلهة الامم، بياكلها الدود قدامنا، وبيبين الرب شناعتها لكل اللي بيعبدوها. يعني اذا ربنا النهارده من خلال البرنامج اخر انذار بيبعت انذار من خلال هذه الايه، لانه ان عاش الانسان سنين كثيره فليفرح فيها كلها، لكن وليتذكر ايام الظلمه لانها تكون كثيره. ما هي ايام الظلمه التي تكون كثيره؟ اعتقد بعد فرح الخطيه. اعتقد حاجتين يا اخ باسم. يعني في حاجه ارضيه وحاجه ابديه. ايام الظلمه اللي يقول كده قبل ما تأتي أيام الشر أو تجيء السنون التي تقول ليس فيها سرور. يعني بعد ما يبتدي السن يكبر، أصحاح 12 بعد ما السن يكبر قوي يبتدي كل يقول لك يا أنا كنت هقول لك مش آية بيت شعر. يا ليت الشباب يعود يوما فأحكي له ما فعل المشيب. بتحسر على أيام الشباب، لأن أيام المشيب جت بعد شباب في الخطية والفجور، لا أنه هو لا قادر يتمتع ولا قادر يشرب ولا قادر يسكر ولا قادر يزني. طب ولو جالك الشباب تاني قال هيعيد عليه نفس القصة تاني، هيعيد الفيلم. فهنا بيقول له نمرة واحد هتيجي أيام مش هتشوف فيها خير. يعني يعيش أيام شيخوخة، وتكون هذه الأيام لأنه عاش شبابه في الخطية أيام ظلمة. طب والاحتمال الثاني؟ الاحتمال الثاني طبعا اللي هو الأبدية، أيام الظلمة، تروحوا في الظلمة الخارجية حيث البكاء وصرير الأسنان. البكاء يعني أنا كان ساعات تحيرني حتة زي ما هي نار يبقى صرير الأسنان. إحنا كان ساعتها الدنيا تبقى باردة أوي أوي، الواحد سنانه تتكتك. صرير الأسنان الحسرة يا ريتني مفيش صرير الأسنان باردة. حيث البكاء الندم يعني وصرير الأسنان يا ريتني دي هيقولها قد إيه. لكن النار بتاعت الجحيم ضلمة، ظلمة خارجية. شوف ظلام مع نار، حاجة يعني عارف. طب أنا هرجع لك بعد الفاصل، كلامك شاق جدا وفي تحذيرات لكل واحد بيفرح فرح العالم فرح الخطية. هرجع لحضرتك بعد الفاصل. عزيزي المشاهد، الإنذار النهاردة واضح جدا من خلال الروح القدس مستخدما الحكيم سليمان اللي فرح العالم بس فاق ورجع لربنا. فبيقول لك إن عاش الإنسان سنين كثيرة فليفرح فيها كل. عايز تفرح افرح، بس هنا فرح الخطية بس احسبها صح. فليفرح فيها كلها وليتذكر أيام الظلمة لأنها تكون كثيرة. يعني احسب الحسبة، احسبها حساب مظبوط. هتفرح في الخطية افرح، بس اعلم انه ايام الظلمة تكون كثيرة. هنكمل الكلام الشيق ده مع خادم الرب الدكتور عادل نصحي بعد الفاصل. انت عشت حياتك كشاب في الخطية. يا ليت الشباب يعود يوما
فأحكي له ما فعل المشيب. الدنيا هتولع وفي نار وفي جحيم، في طيار كهربائي هيحرقك، هموت، العيال، مراتي هموت. لازم تبقى حاضر، لازم تتجاوب مع الأمر الإلهي. الله الآن دلوقتي يأمر جميع الناس، يبقى الأمر يخصك. بس أنا قلت لا. هتموت، هتذهب إلى أبدية تعيسة، هناك هتدعوه، هناك هتصلي، هناك هتتوب، بس بدون فائدة. حشوهم عني، بيخنقوني، حشوهم، بعدوهم. أكيد ربنا يوم الدينونة هيشوف لها حل. طب ما أنا كويس، بعمل أعمال كويسة. نفس طالع مش داخل، أو داخل مش طالع، يعني عارف على كده. وإحنا على كده بنتأمل في الحلقة، في ناس كتيرة انتهت حياتها. اسكت أنت، أنا هحاول تاني وتالت ورابع. في هذه القصة ربنا بيبعت لك آخر إنذار، فخليك معانا بعد الفاصل عشان نواصل تأملاتنا. أهلا بك مرة أخرى عزيزي المشاهد في آخر إنذار. كنا قبل الفاصل بنتأمل في سفر الجامعة أصحاح 11 ابتداء من الآية 8، لأنه إن عاش الإنسان سنين كثيرة فليفرح فيها كلها. وعرفنا من خادم الرب الدكتور عادل إنه يفرح فيها كلها مش فرح روحي، مش فرح بالمسيح، مش إفراحه في الرب، لكن يفرح في الخطية. ودي مش نصيحة من الحكيم سليمان، بل بالعكس تحذير، لأن بعد كده بيكمل كلامه ويقول لك وليتذكر أيام الظلمة لأنها تكون كثيرة. خليك معانا عشان نتابع التأملات في هذا الجزء اللي ربنا من خلاله بيقدم لك إنذار. أهلا بيك مرة تانية يا دكتور عادل. أهلا. عرفنا حضرتك إنه فليفرح فيها كلها، يعني يفرح في الخطية، بس يخلي باله إنه هتكون أيام الظلمة كثيرة. فهمت من حضرتك إنه أيام الظلمة كثيرة، ممكن واحد يعيش شبابه في الخطية، بعدين تأتي أيام الشيخوخة، أيام ظلمة، ويحصد اللي زرعه في أيام الشباب. وفهمت من حضرتك إنه كمان في ظلمة خارجية بعد الموت، يعيش هذا الإنسان اللي فرح الخطية، يعيش في ظلمة خارجية، هناك يكون البكاء وصرير الأسنان. وده اللي قاله هنا سليمان. أيوة. اعلم أنه على هذه الأمور كلها، الفكر الشرير، الكلمات الشريرة، الأعمال على هذه الأمور كلها يأتي بك الله إلى الدينونة. خطيرة جدا جدا. خطيرة. طيب قبل ما بيقول الكلام ده، في كده بس يعني ايه 3-4 كلمات حلوين. بيقول كل ما يأتي باطل. ايوه. ايه بقى كل ما يأتي باطل؟ ايه يعني ليه جابها هنا ما بين العدد 8 وعدد 9؟ في نهاية عدد 8 بيقول لك كل ما يأتي باطل. ايوه. هقول لك، انا كاتب عندي حاجة، كلمة قالها واحد اسمه سبيرجن مشهور قوي. قال لك خطايا الصبا تضع الأساس لأحزان الشيخوخة. كل ما يأتي باطل. أنا زرعت للجسد فساد فهحصد فساد. تبص تلقى اللي كان كله، لما بتشوف ناس مؤمنين حلوين وخدام، تيجي تكلمه تلقى ذاكرته ضعيفة لكن حافظ الآيات. لسه قريب كنت بسأل على واحدة ست سنها كبير قوي، قالوا لي شوف هي متوهة خالص بس على طول على لسانها الآيات وفرحانة بالرب. ايه معنى كده؟ اهي كل ما يأتي بالنسبة للي عاش حياته حقيقية، كل ما يأتي هو مصر. لكن إذا عاش في الباطل اللي هيجي له باطل يعني لا شيء ولا حاجة، يبقى عايش حياة كده. تبص تلاقي يقول لك ايه، الراجل ده خلاص كبر وخطرف، تبص تلاقي قاعد يقول اي كلام، يتنرفز بدون سبب. ليه؟ لأنه اللي زرعه بيحصده. طب مش ممكن يكون معناها باطل الأباطيل الكل باطل وقبض الريح ولا منفعة تحت الشمس؟ يعني زي يقول له يعني الحياة في الدنيا والفرح بتاع العالم باطل. ماشي، لم يبني شيئا يعني طلع بإيه في الآخر؟ ولا حاجة. طلع حتى في الأرض يا باسم. مرة حسبوها، قال لك لو الواحد يفكر كويس، حوالي تلتين حياته بيروح عشان يكون حاجة تفضل للتلت الأخير، حتى في القصد ماديا. بيتعلم وعبال ما يطلع من الجامعة مش عارف حاجة و20، وعبال ما يلقى شغل ويكون نفسه دخل في 60، وبعدين عبال ما يجي يتمتع يلقى نفسه ما تعبان. طب ما ترسم للأبدية اللي ما تنتهيش. صحيح. ارسم لمستقبل بلا نهاية. وبعدين ايه؟ كلفته سهلة.
انت مش هتقعد تجاهد عشان تاخد تعالى للمسيح، سلم له حياتك، تبقى تفرح هنا وهناك. طب بس ليه حضرتك بتفترض انه اللي يعيش شبابه في الخطية وفي فرح العالم شيخوخته تبقى ظلم؟ ليه يعني بتفترض الافتراض ده كافتراض مطلق؟ لانه بيقول كده اللي بيزرعه الانسان ايه هيحصد ايضا. يعني واحد زرع، معلش، واحد عاش بيلعب قمار وهو شاب، أيوة. هيطلع مفلس. واحد بيسكر كتير الكبد مبهدل. هو هل الكلام ده مطلق؟ ما هو ممكن يعني يتوب وربنا يخلي ايامه كلها نور وكلها سعادة رغم انه قضى شبابه في الخطية. وانا قدامي مثال حي. أيوة. حضرتك معلش يعني انت مرة حكيت لي، هو انا عارف انك انت ما عندكش مانع، انت عشت حياتك كشاب في الخطية، لكن دلوقتي خادم الرب المحبوب الدكتور عادل نصحي المستخدم في كل بلاد العالم، معلش بس دي اللي سجل الكتاب المقدس كله على أنغام وموسيقى هادية اللي بسبب بركة لكل الناس، اللي صاحب برامج في القنوات المسيحية. فما يعني ليه أنت بتفترض أنه أيام الظلمة تكون كثيرة في أيام الشيخوخة، حيث أن الشاب عاش في الخطية؟ افتراض ده مطلق ليه؟ ما هقول لك بس حلو قوي، بس مش شوف يقول الرسول بولس يقول ايه؟ ان انا عشت مجدفا ومضطهدا ومفتريا. ايوه طيب. لكن يقول لك ايه؟ ولكنني رحمت. لكن في حته بقى كمالتها يقول لك ايه؟ وتفاضلت نعمه ربنا جدا. بالنسبه لي تفاضل يعني نعمه لا تخطر على بال، فامين يعني. لكن اللي انا بقوله حاجه برضو ده ما يمنحش انه مش دايما كده، لكن كون ان الرب بيدي نعمه بلا حدود ما استاهلهاش، لكن دي مش معناها انه يعني دايما الحاله بتبقى كده. طب ما في ساعات الناس بيدفعوا الثمن. اللص اللي على الصليب تاب ولا لا؟ تاب. وهيخش الفردوس ولا لا؟ طبعا دخل. لكن لازم يكمل مده العقوبه ويموت ويكسروا رجليه. يعني في يعني في ما يزرعه الانسان اياه يحصد، وفي مبدا ان ربنا اله كل نعمه، وفي مبدا ان ربنا يخرج من الاكل اكل والجاف حلاوه. الثلاثه دول مع بعض ربنا بينسقهم، وهو صاحب السلطان المطلق امتى يستخدم ايه مع مين. طيب سؤال، مش كل ما ابتدي بدري مع المسيح اضمن حياه حلوه ولا يعني كل ما تتقدم السن بالواحد اما بيبتدي مع المسيح بيبقى زي ما تقول الفتره اللي فاضله مش كتيره، وما هوش بقى واحد لما يبتدي في شبابه ويدي حياته للرب زي واحد جه مثلا في سن 60 اسلم حياته للرب. يعني لو في شبابه افضل طبعا. طب ممكن هنا يقصد يقول انه الشاب ده بيفرح فرح الخطيه وفي نفس الوقت ما تابش، لانه بيقول له افرح ايها الشاب في حداثتك وليسر قلبك في ايام شبابك واسلك في طرق قلبك وبمرأى عينيك. يعني مش ملاحظ انه تاب، عشان كده بقى يأتي بك الله إلى الدينونة، عشان كده أيام الظلمة تكون كثيرة. لكن إذا تاب الله إله كل النعمة يتدخل بالنعمة ويعالج ويخرج من الأكل أكل والجاف حلاوة، وإن كان برضه في مبدأ الزرع والحصاد قائم. مظبوط، ما هي كده. شوف هو مش بيقول له يعني افرح ايها الشاب في حداثتك، ولا مش معناها بيقول له يلا اعمل زي ما انت عايز، بيقول له لا بس خد بالك، ولكن اعلم. حتى هي في الاصل تدي مش واعلم، ولكن يعني حط دي في اعتبارك، بيحذره تحذير. هو مش تشجيع على انه يفرح ويهيص، لا. التحذير بيقول له بس خد بالك، اوزنها صح، فكر في نتيجة الشغل اللي انت بتعمله بس. لا، ما دي ما يعني واضحة. يعني لما مثلا أنا كدكتور العين يقول لي مش هاخد العلاج، أقول له ما تاخدهوش بس هتموت. ما تاخدهوش، يبقى مش أنا بقول له ما تاخدهوش. طب أنا هاكل، أنا عامل العملية دلوقتي هاكل، أقول له كل بس ده بس هيحصل لك. فمش كل يعني بمعنى كل طيب. يعني ما بمعنى ما تاكلش. عارف زي ايه بفكرها بايه؟ لما يزرعه الانسان فيحصد ايضا. هو زرع كيلة قمح، الحصاد بيبقى مثلا كذا ارداب. يعني اللي بيزرعه هو صغير بيحصد كتير منه، قصدي في الخطيه يعني بيحصد منه نتائج مره. وبعدين حتى بعد كده بيقول ايه؟ فانزع الغم من قلبك وابعد الشر عن لحمك لان الحداثه والشباب باطلان. يعني بيقول له على فكره، مش انا قلت لك افرح وانبسط، بس عايز اقول لك حاجه برضو. اسال مختبر اللي هو سليمان، اسال مجرب ولا تسال طبيب. تمام. يقول له ايه؟ انا مجربها يا ابني،
وقلت مهما اشتهته عيناي لم امسكه عنهما. ما حدش عمل زي ابدا. اتمتعت بكل حاجه. بس عايز اقول لك حاجه، خد الخلاصه يا ابني، انه شفت الغم على اصوله، قلبي كان مليان حزن، والشر ملأ لحمي، لدرجه على فكره الشر باللحم هنا يعني ساعات الواحد لما بيخش في شهوات شبابيه او علاقات جسديه او جنسيه من زي الادمان، بتبقى التخلص منها عايز مجهود. فبيقول له يا ابني انزع الغم، خد بالك بس الحق نفسك. النهارده احسن من بكره. طب يعني انزع الغم، يعني بيقولوا الفرح بتاع الخطيه ده اساسا ده غم. انت بيتهيألك انه فرح، ولا انا فاهم غلط؟ تمام. هو هنا بيديله خلاصه اختباره. ايوه، بيقول له يعني انا مش بقول لك افرح يعني بشجعك، لكن بقول لك خلاصه العمليه خدها من اللي جرب كل حاجه ولقى انها غم. ايوه. والحياه مع المسيح مش غم، الحياه مع المسيح سرور على طول. والفرح بتاع الخطيه غم. تمام. واللي الناس بيعتبروه حزن في العيشه مع ربنا، هو ده الفرح الحقيقي. تمام. يعني الموازين مغلوطه عند الناس. طيب اسلك في طرق قلبك وبمرأى عينيك. اديني من الكتاب المقدس ناس سلكوا بمرأى عينيهم وكانت النتائج تعيسة ومؤلمة. ممكن ناخد مثل واحد اللي هو شمشون. يعني في الوقت اللي فاضل لنا، شمشون عمل بالحرف اللي انت بتقوله. يقول ما اسلك في طرق قلبك يا ابني، ده ابو امه، يا ابني هتاخد بنت من الشعب الغريب ده، انت راجل قاضي لاسرائيل. انها عجبتني، خذاها لي. حبها هنا سلك والجوازه الاولانيه ما نفعتش، والبت موتوها هي وابوها الجماعه الفلسطينيين. طب ما تعقل بقى يا ابني، اعقل بقى. يقول لك راح نزل الى غزه ودخل الى امراه زانيه. لو راى يقول لك راى، يعني سلك بمرأى عينيه وطرق قلبه. طب انت اما يشوفوك في غزه، ده غزه دي اللي هي كان بتاع الفلسطينيين، وده شعب ربنا وعارفينه مشهور. يعني لو في تلفزيون وبتاع كانوا بياخدوا منه اقوال بقى، البطل العظيم وجميل وطول بعرض وشعر، هيقولوا عليك ايه؟ قال لي مزاجي كده. طيب انا شفت كده. طيب. كانت النتيجه اول دخل لغزه كان هيتبهدل فيها وهيموت، ربنا راح منجيه. اداله القوه برضو بتاعته، طلع شال بابين بتوع المدينه. يعني الرب لم تفارقه قوته، لان الرب امين الى المنتهى. وراح طالع جاب نفق بجلد، بيحذروا اكتر من مره. وبعدين يقول لك وبعد ذلك احب امراه في وادي سورق اسمها دليل. ودي كانت اللي جابت بوزه في الارض. لا وبعدين ايه ساعات، عارف يا باسم، هي بتقول له اديني قوتك، يقول لك ضاق قلبه جدا لدرجه الموت. يعني ايه؟ حاسس انه داخل في جو مؤامره. ايوه. لكن لانه مسبي، خطيه جننته سابته. واحد زي واحد ايه، انت مديله بنج مخدر، ما تفتحش بقك، قوم من على حجرها. وكانت انامته على ركبتيها، يعني دخل في منطقه مش عارف يرجع منها. وكانت النتيجه حلقوا له شعره، فرقت قوته، خلعوا عينيه. يعني ايام الظلمه بالنسبه له جات ومات. صحيح، يعني ربنا خلاه انتقم من اعدائه، لكن طبعا موتة سيئه ونهايه سيئه. شوف الحته اللي انت قلتها دلوقتي، قلعوا له عينيه وشغلوه بسلاسل زي الطور. يعني ايه رايك في دي؟ ايام ظلمه، حتى لو كانت قليله ما اعرفش كام، لكن اليوم بالنسبه له هو اعمى وعينيه مخلوعه، اليوم ب100 سنه. انا برثي ليه جدا جدا كده، وبرثي لاي واحد عايش في الخطيه. طب نصيحه لكل واحد بيستخدم الدش والانترنت، نصيحه في نص دقيقه عشان وقت البرنامج خلص. استخدام في النجاسه وفي الشر وبيدخلوا على مواقع جنسيه. اقرا سفر القضاة اصحاح 14، هتشوف اللي حصل مع شمشون، وبعدين الرب بيحذرك للمره الاخيره. شكرا يا دكتور عادل. عفوا. عزيزي المشاهد، ولا سيما لو كنت شاب، الحكيم سليمان بيقول لك عايز تفرح في الخطيئة؟ افرح أيها الشاب في حداثتك، وليسر قلبك في أيام شبابك،
واسلك في طرق قلبك وبمرأى عينيك. عايز تستخدم عينيك في النجاسة، في الانترنت، في مواقع نجسة، في الدش والانترنت والشات الغير مقدس، عشان كده اعمل، بس اعلم انه على هذه الامور كلها يأتي بك الله الى الدينونة. الحكيم سليمان مرة اخرى بيقول لك فانزع الغم من قلبك، تعال توب، انزع الشر من جسدك، الحداثة والشباب باطلان، تعال توب، تعال اتطهر بدم المسيح، هديك النظر المقدس، العينين الطاهرة اللي تنظر إلى شخص المسيح. وإلى حلقة جديدة من آخر إنذار، الرب معك.